سيف من quatrième année maths. سيف رغم مازال صغير في العمر، 19 سنة à peine. سيف نتعلموا منك بكلنا. سيف بالحق إنسان ناضج، شارب عقلك، تعرف وين تحب توصل وتعرف كيفاش باش توصل. ان شاء الله بالحق نتمنوا التلامذة الكل يكونوا بنفس الالتزام اللي عندك. العثرات اللي صاروا في وسط العام نعرف انك اكيد باش تتعلم منهم، ما هم الا اغلاط يعرضوا الناس الكل في ال parcours نتاعهم. ركز لنا توا في ال période اللي بقت على النقائص اللي عندك. راك خدمت من اول العام، اي حرف خدمته تاكد انه باش ينفعك توا في ال période de révision، باش يرتحك. اخدم على الامور النفسية اكثر سيف، خاطر تبارك الله الزاد المعرفي موجود عندك. مانيش خايف عليك في ال SVT، ان شاء الله تفرحنا ب copie احسن من اللي فرحتني بهم في وسط العام. ونعاود لك، انسى كالدعثرات اللي صاروا، راهو الناس الكل تطيح، l'essentiel تعاود توقف وتمن بروحك. bon courage يا سيف، وان شاء الله من الاوائل في الجمهوريه.